السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. ما شاء الله، سبحان الله، بارك الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانك يا رب، افتح عليك، ما شاء الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. تكبير. اللهم زيد، ما شاء الله، افتح عليك. الله الله الله. الرحمن الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الرحمن
وفقنا يا رب. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. حياك الله. ما شاء الله. لا نكذب بآلاء ربنا. سبحانك يا رب. والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ارحمنا يا رب. الله. لا الله أكبر. لم يلد